لم يغلق منها باب وينادي مناد يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر ولله عتقاء من النار وذلك كل ليلة. أخرجه الترمذي وابن ماجه بسند صحيح. جاء الصيام فجاء الخير أجمعه ترتيل ذكر وتحميد وتسبيح والنفس تذهب في قول وفي عمل صوم النهار وبالليل التراويح. ألا فلتهنأ القيادة الرشيدة والأمة الإسلامية بحلول هذا الشهر الكريم ويا بشراها بموسم الخيرات والبركات والنفحات. إخوة الإيمان، أحسنوا استقبال شهركم بالتوبة النصوح والتعفف الربوح عن سفاسف الأمور الجنوح. يا أمة استقبلوا شهرا بروح تقى وتوبة الصدق فالتأخير إغواء. توبوا إلى ربكم فالذنب لاهية ذلت به واحتلها الداء. ألا فلتجعلوا لجوارحكم زماما من العقل والنهى ورقيبا من الورع والتقى حفظا للصيام عن النقص والانكلام. يقول صلى الله عليه وسلم الصيام جنة يستجن بها العبد من النار. أخرجه الإمام أحمد. ولا يتحقق ذلك إلا بصوم الجوارح عن الموبقات والفوارح وعفة اللسان عن اللغو والهذيان وحفظ الكلام عن الكلام وغض البصر عن الحرام وكبح الأقدام عن قبيح الإقدام وبسط ندى الكف والتورع عن الأذى والكف والضراعة إلى الله بقلوب وجلة نقية وقويات على صادق التوبة والإخلاص والتوحيد مطوية. يقول النبي صلى الله عليه وسلم رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع ورب قائم ليس له من قيامه إلا السهر. أخرجه النسائي وابن ماجه. وعن مقاصد الصيام العظام. يا أمة خير الأنام عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام إلا تهذيب النفوس وترقيتها وذمها عن أدرانها وتزكيتها. وذلك هو المراد الأسنى والهدف الأسنى لشرعة الصيام ألا وهو التقوى. يقول الإمام ابن القيم رحمه الله الصيام لجام المتقين وجنة المحاربين ورياضة الأبرار والمقربين وهو لرب العالمين من بين سائر الأعمال وهو سر بين العبد وربه لا يطلع عليه سواه. ويقول الإمام الكمال بن الهمام رحمه الله إن الصوم يسكن النفس الأمارة بالسوء ويكسر ثورتها في الفضول المتعلقة بجميع الجوارح. أمة الصيام والقرآن. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن كان جبريل عليه الصلاة والسلام يدارس نبينا صلى الله عليه وسلم فيه القرآن. وصح عنه صلوات الله وسلامه عليه أنه قال الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. يقول الصيام أي ربي منعته الطعام والشهوة فشفعني فيه. ويقول القرآن منعته النوم بالليل فشفعني فيه. قال فيشفعان. أخرجه الإمام أحمد والطبراني بإسناد صحيح. فما أعظمه من شهر إذ دودقت فيه أصول النعم واستوضرت فيه قلوب النازعين إلى أزكى ثمن. يقول شيخ
وتأسوا يا رعاكم الله بنبيكم صلى الله عليه وسلم، فقد كان أجود الناس وكان أجود ما يكون في رمضان، وكان يخصه من الأعمال الصالحة ما لا يخص به غيره من الذكر والاستغفار وتلاوة القرآن والصدقة والإحسان. وهنا نذكر بأهمية إخراج الزكاة، فأدوا زكاة أموالكم حفظكم الله طيبة بها نفوسكم، كما يذكر بفضل الصدقة على المحتاجين والمحسنين. ودور مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية ومنصة إحسان الخيرية في إيصال التبرعات إلى مستحقيها من مختلف فئات المجتمع بأمانة وشفافية وموثوقية. ويشاد بانطلاق الحملة الوطنية للعمل الخيري وأهمية تفاعل الجميع لإنجاحها، فأنتم أهل الخير في عمل الخير في بلد الخير في شهر الخير. رمضان أيها الأحبة فرصة للتغيير الأفضل من الذات إلى شتى المجالات. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وسارحة لاعتصام الأمة بالكتاب والسنة ونبذ الخلافات والصراعات والعمل بجد للخروج من الأزمات وتعزيز بوارق الأمل في التهدئة والتهادن والاتفاق والإصلاح ووقف الحروب ووضع السلاح وإحلال الأمن والسلام والاستقرار والتخطط للبناء والنماء والإعمار. ولفتة للقنوات الإعلامية ومواقع التواصل بمراعاة حرمة الشهر الكريم وعرض المحتوى الإعلامي والرقمي القيمي. وهنا يشاد بالوعي لدى شرائح كبيرة من الغيورين في تسخير واستثمار التقالة ووسائل التواصل بالدفاع عن دينهم وأوطانهم وقيمهم ودحر الباطل والفساد ودعاة الفرقة والفتنة ومحاربة الشر والإرهاب وتعزيز قيم الوسطية والاعتدال والتسامح والاحترام. أيها الأخوة، هذه الأيام المباركة فرصة سانحة لمراجعة النفوس ومحاسبتها وإصلاح العمل، فاشكروا الله عز وجل ربكم على شرف الزمان وشرف المكان، واجتهدوا بالدعاء في هذه الأيام